مرحبا خويا، soyez bienvenue chez moi, numéro 45. Bienvenue chez moi خويا، مرحبا بكم وين ما كنتوا، روحوا لمراكش. مرحبا. Beste vrienden, goedemorgen en welkom op Zenike TV. Chers amis, bonjour et bienvenue sur Zenike TV. إخواني أخواتي مرحبا بكم في قناة Zenike TV et surtout bienvenue dans notre série Covid Belgique Maroc. Welkom op onze reeksen, ja, Covid reeks Marokko België of België Marokko. Wij maken hier een parallélisme, on fait ici un parallélisme, une comparaison de comment vivent les Marocains ici cette crise sanitaire et comment vivent les Belges de leur côté, comment également je dirais les autorités marocaines approchent ou gèrent ce Covid. انا فعلا كنت نتعامل مع السياحه دابا لحد الان حتى نقول يلاه تدخل القوت كل يومي، بعض المرات تدخلوا بعض المرات ما تدخلوش. لحقاش كي تنقولوا السياحه الداخليه حنا عندنا الله يكون في العون بالنسبه للناس تاع مراكش تقريبا 60% ولا 70% ديال الساكنه مراكش تعتمد على السياحه، الصناعه التقليديه، لي زوتيل، المسائل، كلشي. حاليا كاع الناس مساكن ضروري بعد الجائحه هذه. شنو التمنيات ديالك؟ التمنيات تاعي هي ان شاء الله نطلبوا الله يرفع هذا الوباء ديال من عنده وتحسن الظروف ويكون كلشي بخير وعلى خير. هذا هو المبتغى تاع اي واحد. شنو هما الانواع ديال نورمالمون يعني ديال السياح اللي كيجيو لمراكش؟ تقريبا بالنسبه لمراكش، عرفتي مراكش وجهه سياحيه ومقبوله ومدينه عريقه، يعني تقريبا تستقبل كاع جميع الفئات وجميع الجهات، تقريبا جميع الجهات من العالم كله. العالم كله. ايوا واخا الان كنلاحظوا على انه الحمد لله رب العالمين، ربي يرحمنا بالشتاء ان في مراكش ماشي العاده ديال هذه المدينه. كيف واش هذا الشتاء غادي تجيب شويه ديال الروح الاحتفائيه بالنسبه للمغاربه؟ بالنسبه للمغرب، بالنسبه للامه ككل، المطار مع الخير. المطار هو اللي تقريبا فيه الزرع، فيه القمح، فيه المعيشه، فيه كل شيء، خصوصا بالنسبه للفلاحه. المدخول ديالهم اليومي ولا القوت ديالهم اليومي تعتمد على الشتاء. الا كانت الشتاء بالنسبه للمطار يعني كل شيء كاين الحمد لله. الاوتيلات دابا محلولين؟ ماشي بزاف، ما محلولينش، يعني ما كاينش اش بغا يستقبل كي بغا يدير، يعني ما كاينش السياح، يعني ما يمكنش يخدم. كذلك حتى المطاعم، واخا المطاعم محلولين يعني ما كيدوروش كما خصهم يكونوا. ما كاينش المدخول، ما كاينش عاد بالنسبه كاي مدينه تقريبا سميتو في العالم. عندنا الاجراءات الاحترازيه، يعني مثلا ديك 8 العشيه خاص الستان مسائل، يعني داك الشيء اثر على المطاعم بالنسبه لمراكش. مع مراكش خصوصا بالنسبه لمراكش يعني تيكونوا غير الليل. ايوا تيخدموا بزاف مع النصارى بالليل. غير باش يهضر معاك كلشي الله عادي يجي القنطره كلشي ديال الله وشكرا. من شهر 10 الحمد لله فاش هذا الوباء وقفت الحركه في مراكش. مراكش توريستيك 90% مراكش كيخدموا مع السياحه، 90%. حنا خدامين، مالي القدرات خدامين، حنا خدامين، صناع تقنيه خدامين، حنا خدامين، كلشي خدام، مالي اللوتيرات خدامين، مالي المحلات خدامين، مالي المبارات خدامين، كلشي خدام. اليوم كلشي واقف، سقفات السياحه وقف كلشي، السلسله غاديه على كلشي، وامر خطير جدا بزاف السياسه، بزاف تقصحوا الناس بزاف. حنا سمعنا كذلك على انه حتى في المغرب كاين بعض الحالات ديال الانتحاريه. والله العظيم صافي 3 جوغ واحد السيد حنا جارنا هنايا انتحر، بوليداتو انتحر، سقيتو خدام في السياحه، ضاق مسكين به، ما بقاش مسكين، ضاقت به الايام والوقت. كاع الطوموبيل ديالو مرتو ما خداماش، هو اللي كنا الداخل ديالو تاع السياحه وقف، ما لقاش، ما عنده حتى شي حرفه من غير السياحه، انتحر. بالنسبه لواحد السؤال، بالنسبه للدوله المغربيه، واش الدوله دايره شي امورات بالنسبه شي مساعدات؟ حنا كنسمعنا من اوروبا على انه كاين الرميد، كاين كذا بالنسبه للناس اللي المتخصصه اللي ما عندهاش المدخول او اللي ما بقاش عندها مدخول، واش كاين شي مساعدات ولا غير؟ كان ديك المساعده تاع تروما الاولى، ابارتمون الدوله تاتي على عند بيع وشراء الحريه، الدوله 3 موا الاولى عطات ديك البركه، ابار ديك 3 موا قلب على راسك. بقات مساعدات بين الجيران، بين الجيران، التضامن الاخوي بين الناس.
الدوله ما دارت معنا والو فتره ماما. وكيفاش كتشوف دابا انت المستقبل؟ لان راه ثابت تقريبا سنه، طبعا العالم كامل كيعاني، هو بس ولكن كيفاش كتشوف دابا انت نقولوا بحال هذه البيرسبكتيف ديال هذا؟ حنا كمؤمنين كنتبداو بالخير. انت كتفائل بالخير تقول عسى الله اليوم احسن من غدا، اليوم احسن من غدا، وحنا نفعلين الخير باذن الله تعالى. وبالنسبه للناس اللي في هذه السياحه تقولوا على الله، كاين ناس تبشر بالخير وانت تكشف على الله تعالى. واحد السؤال بالنسبه للمهنه ديالكم دابا هنا هذا البوتيك، نقولوا حنا كنتي كدير واحد اون غوسيت، شحال طاحت بالمئه؟ تقريبا 100%. يعني لابسها غير حل باش ما تبقاش الله باش تبقى جالس في الدار، باش تبدل الروتين. كنجيو كنصبطوا وجهنا هنايا مع الدراري قصرين، كنا عانقين ما كاين شيء. اذا تخليك يمكن يوم في النهار راه ما خليتيش، ولكن لا بقات الظروف بحال هكا شحال تبقى بامكانك شحال ماكسيموم تقدر واحد السيمون ولا 6 موان زيد فيها، تخلص الضوء كتخلص الماء، عندك برودوي كياكل لك العصا دابا الشتا عندك مهلوكين. كاين شي رساله خاصه بالنسبه للمسؤولين هنا في المغرب، الناس بحالكم نتوما ينظروا من حال الناس اللي ما دراوش، كانوا العصا بزاف الى هداهم الله تعالى يشوفوا لان نعطيك المقارنه مع بلجيكا مثلا، اي شخص كان عامل ونقص الخدمه او عنده شي بوتيك مثلا بحال هكا، الدوله كتدخل واحد نقولوا حنا واحد المساعده مهمه جدا، ما تخليش بنادم بلاش. على الاقل ما نقدرش نقارنوا حنا مع المغرب، ولكن كاينه واحد الميزانيه مهمه وخاصه بالنسبه لهاد الناس اللي كيعانيو. دابا انتم ممكن كتنتظروا هذه المساعده؟ حنا كنتمناو لا بالنسبه للناس اللي قطاع السياحه، لا بالنسبه للصناع التقليديين، لا بالنسبه للناس خدامين في الاوتيلات، اللي تقريبا تقول لك 80% تاع الناس الساكنه في مراكش كتسنى هذه المبادره هذه من الدوله. الله وعسى. شكرا جزيلا. نتمنى يكون خير. شكرا جزيلا. الله سعيد. الله يحفظك. اللي طول والوباء دابا تعودنا عليه اخويا، ولفنا حتى هو تعيش معنا. الحمد لله ان شاء الله غادي تصايب الامور، ان شاء الله غادي يرفع لنا الله. متفائل متفائل ديما بالخير، ديما ان شاء الله بالخير. وكي غادا مراكش دابا في هذا الوقت؟ يعني نضرب بكل صراحه، كيفاش غادا؟ دابا حاليا احسن من اللي كان قبل واحد 4 شهور ولا 3 شهور. دابا حاليا شويه الحمد لله كيدخلوا الناس برانيين. ملي كتقول لي براني، واش السياح ديال المغاربه داخل المغرب ولا من الخارج؟ كاين السياحه تاع البلاد، السياحه الداخليه، وكاينين كما تنقولوا لهم السماكريه تاعنا برا تيدخلوا عندنا، هما اللي معاونين القضيه شويه ومروجينها صافي. ولا جينا نتكلموا على الاقتصاد ديال هذه الجامعه الفنيه معكم انتم مثلا، النقص اللي عندكم اللي بغينا نعطيو البورسونتاج شحال مثلا؟ النقص كبير عندنا حنايا هنا في جامع الفناء. شحال تكون ضيعتوا؟ 50% 60% شحال تقريبا؟ 60% ماكسيموم 60%، حيت بزاف تاع قبل كورونا افوا هادشي هذا كان كلشي خدام وكان بخير وعلى خير. مي دابا البخي نقص وكلشي نقص هنايا، والناس ما بقيناش نشوفوهم في شي عطله بحال هكا، شي عطله مدرسيه اللي تنشوفوا الناس تنبيعوا نشريو معاهم. والانتظار ديالكم؟ شنو هو الانتظار ديالكم؟ حنا تنتظروا الخير ان شاء الله، وما تنقولوا ان شاء الله بعد 3 شهور ولا 4 شهور غادي تصايب القضيه، وغادي يدخلوا النصارى ويطلقوا المطارات وكذا، كلشي يضرب المفتاحه، كلشي يتلقاه. Jamal al-Fna est vide, même lorsqu'il pleut, les gens sont là du matin au soir, quasi 7 jours sur 7, 24 sur 24. Et vous voyez que finalement, ce Covid pèse, nous le voyons bien entendu dans la rue. Mais les gens, j'avoue que les gens sont zen dans ce sud du Maroc. Nous verrons dans les prochains jours au nord, parce que nous ferons le sud et le nord marocain pour avoir tout de même, je dirais, une comparaison proche de la réalité.
d'abord, si vous permettez, cette pandémie, c'était quelque chose du surprenant, parce qu'on n'a jamais vécu dans le monde entier pareil depuis plus que des décennies. Hein. La situation a été tout à fait dramatique, parce que le problème reste un problème social, un problème aussi économique, et ce problème est lié en général à une économie fragile. Quand on a une économie fragile avec une économie des services comme le tourisme pour cette ville de Marrakech, il est vraiment devenu une catastrophe. Et c'est ça la problématique qu'on a vécue durant plus qu'une année maintenant. Et sincèrement, les gens, ils ont vécu ça d'une manière mais grave, car il y a des situations qui peuvent être aussi pas du tout compris par rapport à ce qui peut arriver à n'importe quelle économie fragile que celle du tourisme, qu'on a une économie, la seule économie où il vit Marrakech, c'est sa région. Malheureusement, toutes les professions de toutes sortes, ils ont vécu la crise, et tout est lié au tourisme. Et c'est ça le problème. Et ça, sincèrement, les gens, il y en a qui, heureusement, qu'ils pensent différemment, parce que sinon ça peut être plus une catastrophe, malgré que c'est dramatique, mais c'est une catastrophe qui est réelle, que les gens, ils ne l'ont pas du tout accepté, et que maintenant on voit des pauvres qui subissent à ce niveau-là, et c'est très très grave. Et j'espère qu'il sera terminé le plus tôt possible pour qu'on puisse arriver à sauver ce qu'on peut sauver, mais je sais que ça va durer longtemps et pas avant pour que ça se reprenne comme il fallait, parce qu'on a vécu une bonne année en 2019, mais 2020, ça peut être une année, mais impossible de l'oublier, impossible de revivre la même situation. Son sourire. Ah, exactement, ça y est. Cette Marrakech qu'on appelle le Behja, qui veut dire l'accueillante, qui veut dire l'enchantante, a perdu son sourire à cause de Covid. Et je suis sûr et certain qu'on a beaucoup de temps, qu'on a besoin de beaucoup de temps pour se remettre et pour se relever. Parce que pour se relever, il faut vraiment du temps. Et le temps, c'est d'abord faire une très bonne promotion pour la ville et accueillir très bien et comme il faut toutes nos sortes de touristes, que ce soit. Chers amis, c'est ici que s'achève Day 2, la journée 2, ici à Marrakech. Marrakech, la ville du rire, la ville de l'humour, la ville de la joie. Marrakech Bejaouia, c'est comme ça qu'on le dit en marocain. Les Marrakechis gardent bien sûr le sourire, ils sont très très optimistes. Et comme vous voyez, Jama Al-Fna est orpheline de ces artistes. Cette place qui vit 7 sur 7, 24 sur 24. Du rire. Gracias.